هذا هو الفيلم اللي فين الظالم كيولي مظلوم. الفيلم ديالنا كيبدي في سيت اللي خدام في واحد الملجأ ديال الحيوانات او الكلاب الضاره. الصراحة هو واحد الانسان ودود، زوين، ظريف، كيتعامل زوين مع الحيوانات. غادي واحد النهار يكون راكب في واحد الحافلة، وهنا فين غادي تبدي القصة ديال الفيلم. غادي يشوف واحد البنت زوينة سميتها هولي، غادي يمشي عندها ويقولها انتي هولي كنتي كتقراي معايا في المدرسة وكنتي مشهورة بزاف. وغادي يلاحظ انها هي ما عجبهاش الحال وكتكتب اي حاجة في واحد الدفتر. غادي يقولها واش نتيا كتكتبي كاتبه؟ غادي تقولوا لا، انا غير كنكتب المذكرات ديالي. الصراحة باينة هولي ما عجبهاش الحال، ولكن سيت كانت عجباته هولي بزاف. غادي يمشي يبقى يقلب عليها في ال social media، وملي غادي يرجع للبلاصه ديال الخدمة ديالو غادي يلقى صاحبو والمديره ديالو. وهنا فين غادي تقول له راه واحد الكلبة سميتها اليكسي غادي تمشي، ما غاديش يسخى بها، ولكن هذه هي خدمته. الطبيب غادي يقول له راه تقدر تمشي تبناها، ولكن غادي يقول له انا ساكن في واحد المبنى فين ممنوع عليا نجيب الحيوانات الاليفة. سيت غادي يكمل خدمته، وملي كيمشي للدار بلاصة ما كيرتاح كيمشي للانترنت باش يقلب على هولي. كيبقى يفلي التصاور ديالها، كيشوف كاع les détails، لدرجة انه بقى كيشوف تصاورها حتى عرف فين كتخدم. الغدا لي على الصباح غادي يمشي لديك القهوة او لا resto اللي كيخدم فيها. هولي غادي تعاملو واحد المعاملة حدوديه، يعني غادي تعطيلو داكشي اللي بغا ياكلو، غادي تلبي الطلبات ديالو، ولكن ملي كانت عنده غادي يقولها واش نخرجوا انا وياك في موعد، ولكن هي ما غاديش يعجبها الحال، غادي تعطيه la facture ديالو وتمشي. ملي كانت راجعه من الخدمة غادي يبقى تابعها حتى غادي يعرف الدار فين راها، وملي غادي تدخل غادي تلقى واحد صاحبتها فين غادي تقولها راه شي واحد تابعني. وهنا فين غادي يصوني لهولي l'ex ديالها اللي غادي يكون كيبكي عليها في التليفون، ولكن غادي تقطع عليه. هولي كانت مع صاحبتها جالسة وغادي تقولها صاحبتها راه خاصك تسمحي l'ex ديالك. من بعد غادي تمشي للخدمة الغدا ليه، وغادي تلقى واحد البوكي ديال الورد مكتوب فيه كوني ليا. ملي غادي يجي l'ex ديالها اللي هو هذا غادي تقول له ما تبقاش تصيفط لي الهدايا، ولكن غادي يقولها لا ماشي انا اللي صيفط لك. غادي يدخل سيت وغادي يشوف l'ex ديالها وغادي يشوفها هي كيف ما ديما كتكتب في هذاك الكتاب. غادي يمشي عندها وغادي يقولها شوفي انا راني ماشي شي واحد مريض، انا غير بغيت ندعوك باش نخرجوا انا وياك وتكون بيناتنا شي علاقة، علاش لا، ولكن انت كتهربي مني. هي ملي غادي تبغي تمشي هو ما غاديش يخليها، بحال اللي غادي تخاف. وملي غادي تولي تدخل البلاصة اللي خدامه فيها غادي يشوف هو l'ex ديالها، وهنا فين غادي يوريه كيف ما كنقولوا حنايا الزنباع فين يتباع. هولي غادي تقول l'ex ديالها صافي غير خليه ما تزيدش توسخي يديك فيه. وملي غادي يخرجوه غادي يلقى الكتاب ديال هولي اللي كتكتب فيه المذكرات، وهنا غادي يديه وغادي يرجع للدار وغادي يبقى يقرا كاع داكشي اللي كانت كتكتب الليل كامل هو كيقرا. صراحة لقاها كتبه العجب اللي عمر يخطر على بال شي واحد. غادي ملي يمشي يخدم غادي يمشي لواحد البلاصة مهجورة، وغادي يدخل لواحد البيت اللي عمر شي واحد وصل لها، وغادي تجيه واحد الفكرة. غادي يمشي يخدم واحد القفص بحال ديال الكلاب، ولكن هو ملائم للانسان، وغادي يخدمو مزيان ويقادو باش يولي صحيح وما يقدرش يتهرس. موراها غادي يمشي يشري واحد الدواء اللي غادي ينعس، غادي يجربو فيه غادي يطيح دوده. ومن موراها غادي يمشي يتبع هولي. ملي غادي يكون تابعها هولي غادي تحس بلي شي واحد موراها، ولكن ما غادي تطيح غير في واحد المتشرد. غادي تمشي كتجري وهو تابعها. غادي يطلع من السرجم ديال الدار اللي غادي يكون محلول، وغادي يدخل للدار. وهي ملي سالات الدوش ديالها وكلات دواها غادي تخرج وغادي تحس بشي واحد، ولكن ما غاديش تديها، غادي تبلع غير السرجم. من موراها سيت غادي يمشي لها، غادي يعطيها داك الدواء اللي كينعس، وغادي يديرها في هذيك l'appartement اللي صوب لها. وفي نظركم فين غادي يديها؟ في هذيك البيت المهجورة، في داك الخيرية او الملجا ديال الكلاب. ملي غادي يدخل على صاحبو غادي يقول له شنو هادشي، غادي يقول له راه غير المدير الغالي وبغاني نوصل شي حاجة. صاحبو غادي يثيقو وغادي يعطيه سني، وغادي يديها لهذيك البيت المهجورة. قبل ما يديها غادي تبقى بحال اللي تغوت، وغادي يسمع صاحبو يقول له شنو هادشي، وغادي يقول له يمكن راه la clim. وهي ملي حطها في هذيك البيت مسكينه خافت، بقات كتشوف كيفاش دير تخرج. كيف واش تشوف شي واحد يسمعها، ولكن داكشي ما كيتسمعش، غير هي والكلاب وصاحبو الفوق مقابل l'accueil. غادي من موراها يجي عندها سيت وغادي يعطيها الماكله. غادي صراحة ما تعاملوش زوين، ما غاديش تقول له داكشي زوين، ما غاديش يديها فيها وغادي يمشي ويخليها. غادي يخرج وغادي يدير حياته العملية بحال ما كانت شي حاجة. من موراها غادي نشوفوا انه جا وعطاها الماء والماكله، وفجاة غادي شداتو وقالت له لا ما تمشيش. قال لها راه خاصك تحيدي يدك باش نحدوا العلاقة ديالنا. غادي تخليه وغادي يمشي، وغادي تبقى تخيل صاحبتها. يعني ملي داك النهار شفناها في الدار هي وصاحبتها، هذيك ماشي صاحبتها، هذوك التخيلات ديالها. غادي تبقى تخيلها وغادي تبقى تقولها شي حوايج، وغادي يدخل عليها فار. هذاك الفار كان غير محبوب، ما عجبهاش كاع وما حباتوش. من موراها غادي يجي سيت، غادي يجمع الدنيا، غادي ينقي الحالة، وغادي تسولو، غادي تقولو واش انت بغيتي غير تستغلني ولا صافي تسالي معايا. وهو غادي يقولها على حساب داكشي انتي تقريه. من موراها غادي يبقى يفهمها بلي هادشي راه ماشي زعما طائفة دينية، حيت هي حسب لها بلي هكا في الدين ديالهم كيديروا. قالها لا، هادشي ما عنده حتى شي علاقة بالدين ديالي، وهادشي راه كنديرو من اجل المصلحة ديالك، من حيث قريت كاع داكشي اللي كتبتيه في دفتر الذكريات. غادي هذاك اللي خدام مع سيت غادي يشوفو وغادي يقول له ماشي قلت لك ما تعاودش تجي لهاد البيت، ولكن سيت ما غاديش يجاوب عليه وغادي يكمل. وهذاك اللي خدام معاه غادي يمشي réclamer وغادي يقول لهم باللي سيت راني شفتو في المنطقة المحظوره. سيت غادي يولي يمشي للدار وغادي يجيب عاوتاني كذاك الدفتر اللي كاتب فيه كاع الذكريات ديالها، وغادي يجيبوا لها حتى لعندها، وغادي يبقى يقرا لها شحال من مرة تعدات على شي واحد وداك الشيء. مهم السيدة بازلها بزاف وهي تقول له لا، كاع هذاك الشيء اللي كاتبه راه ماشي حقيقي، راه غير من نسج الخيال ديالي. وفي نفس الوقت كانت كتخيل هذيك صاحبتها اللي كانت كتضحك عليها وكتقولها واه على كذبه كذبتيها. هو ما كانش تايق وكان كيقرا عليها اي حاجة صرات، لدرجة انه ذكر لها كاع هذوك الرجال اللي صراحة ما سلكوش منها، وهي كل مرة كانت كتنكر. وغادي يقولها حتى على الصديقة ديالها، غادي يقولها كتشوفيها في هذا البيت هذيك الصديقة ديالك واش خيال ولا نيشان؟ غادي يقولها انا شاك بلي هذيك الصديقة غير خيال ديالك، والصديقه الحقيقية اللي كتقمص الشخصية الخيالية كانت معاك في اللوطو وفقدتي السيطرة عليها، ومول الامانة دا امانته وانتي بقى فيك الخاطر. هي ملي كتسمع هادشي ما كتقبلوش، كتقولوا لا راك غير دفش، ولكن هي عارفه بلي هادشي كامل حقيقة، و tellement بقات فيها صاحبتها بقات كتخيلها ديما معاها. وهنا فين تقرر انها غادي تقلبها لدرب اليهود. كيفاش؟ غادي تبقى دير له الاثارة، غادي تبقى تختش في لحمها وداك الشيء، وهو غادي يعجبو الحال، وغادي تبقى تتعامل معاه زوين، وغادي تبقى تقول له اجي عندي، وبقات تجلس معايا بزاف. ومهم كدير شي حوايج صراحة ديال شي وحده اللي تقولي كتموت على داك الراجل. سيت ملي غادي يخرج غادي يلقى المديرة، غادي تقول له شوف غادي نعطيك اخر انذار، والمرة الجاية غادي نطردك حيت كتمشي لديك المنطقة المحظوره. غادي تخليه، غادي يكمل حياته وغادي يمشي عندها، غادي يعطيها جوج ديال الشوكولاتات وغادي يقولها الا احسنتي التصرف معي غادي نزيد لك. وهي غتبقى تعامل معاه زوين وغادي تقول له انا توالفتك وانا كتعجبني وراني بقيت كنتخيل راسي انا وياك عايشين حياة سعيدة. وغادي يخرج بحال شي هبيل وغادي يدخل ويعطيها الماكلة. عاوتاني هذاك صاحبو غادي يشوفو في هذيك البلاصة وغادي يقرر انه يدخل عليهم. ملي غادي يدخل عليهم غادي يلقى هكاك فهاديك l'appartement اللي دايرها لها. وهنا فين غادي يدخل سيتو غادي يشوفو، هي غادي تبقى تقول له بعينيه وساكته انه خاصو يتخلص منه. المهم راكم عارفين هي مريضه نفسية، يعني غادي تبقى تشجعو انه يولي بحالها ويدير نفس دوك البزايل اللي دارتهم هي. غادي يبقى يتبع كاع هداك الشيء اللي قال لها وكيفاش انه يمحي هاد الشيء اللي دارو او لا ما يعيقوش به البوليس. وفي التالي ملي غادي يسالي غادي يمشي يدوش بحال اللي ما دار حتى شي حاجة. موراها تخيلوا غادي يصوني المديرة ديالو غادي يقولها الصديق ديالي في العمل ما غاديش يولي، وغادي يمشي يرمي حوايجو اللي كانوا باقيين في واحد النهر. من موراها غادي يمشي وغادي نشوفوا بلي هولي صراحة توالفات ولات كتعاملو زوين وكتقنعو باش زعما يقدر يخرجها ولا تعيش معاه حياة عادية. صراحة هو واخا كان باغي، ولكن كان ديما شاد راسو. حتى البوليس غادي يجيو، غادي يبقاو يديروا تحريات من حيت غبر وديكلاراو به. هو غادي يبقى يجاوب الناس عادي، ولكن واحد المحقق شك فيه من حيت كل مرة كيبقى يقول حوايج داخلين خارجين، وغادي يعرفوا سيت باللي راه شك فيه. داكشي علاش غادي يبقى يقلل من المشيات والمجيات ديالو لهذيك المنطقة المحظوره فين داير لالا هولي، وغادي يمشي عندها وغادي تقول له شوف انا راني غادي صافي، ما غاديش نزيد نكمل هكا، الا انت ما بغيتيش دير لي حد انا ندير حد، وخاصك يا تخرجني يا تقرر. غادي يمشي حيت غادي يحس براسو باللي راه تاثر، وغادي يمشي غادي تقيسو واحد النوبة، وغادي يمشي يدس مزيان ويخرج كاع داكشي اللي عنده حتى غادي يولي عندها. وشنو غادي يدير يا ترى؟ غادي يمشي يحلها l'appartement الزوينة ولا داك القصر ديالها، وغادي تخرج وغادي تبوسو وغادي تقلب عليه وغادي تحبسو وغادي تخليه تما محبوس، وتخرج وتكمل حياتها مع l'ex ديالها. وغادي تقبلها واحد المجلة باش تحط ديك القصص الخيالية اللي زعما هما حاسبينها خيالية عندها، وغادي تجي واحد الرسالة في تليفونها كتقول لها باللي راه الحبيب ديالك كيخونك، وغادي تعطيها له بحال ما كاينه حتى شي حاجة. وغادي تكون كل مرة كتمشي لواحد المنطقة مهجورة اللي غادي نعرفوا فيها باللي راه كانت مخلياتو في ديك l'appartement اللي بناها لها. هذه هي اللي كيقول لك انقلب السحر على الساحر، ايوا هكاك. وغادي كل مرة كتعصب غادي تبقى تمشي له باش تخوي دوك الاعصاب ديالها، وهذه هي النهاية.